السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة شربتكم. في الحلقات اللي فاتوا حكمنا champion d'Afrique تاع كمال الاجسام، mais هاد المرة حكمنا champion du monde ميهوبي. ميهوبي جبناه pour un tournage، mais ما على بالش واش يستناو فيه، و donc باش نضمنوها جبنا محمد سليماني باش يكون معنا complice، on sait jamais يشدوا ولا كاش حاجه، خاطر حنا ما نقدرولوش. تبعونا في هذه الحلقه. عسلامة tout le monde، صحة رمضانكم وصحة شريبتكم. كالعادة اليوم معانا invité جديد، شكون؟ بطل العالم في كمال الأجسام ميهوبي. يلا بينا نشوفوا. عندي وقت، c'est bon، ما عادش عندي وقت، ما عادش عندي وقت. علاش تطبع فيها؟ هذاك اموري. ماشي امورك، اسمح لي، انا في بلاطو. بدي اعمل معاه ميكانيك، عايش خويا، اعمل معاه mécanique. Contrôle ال cadrage تاعك من ضمن la casa، يلا la casa، يلا c'est bon. عملت ال test نتاعك؟ C'est bon, c'est باهي، تفضل معي باش نعملوا برك retouche make-up. باش تخدم هوني، مش باش تحكي مع الناس. تفضل، عندك 5 minutes pas plus، وما عادش باش تجيب معاك ولدك، OK؟ مش la crèche هوني. شبيه عيط هذا؟ هذا لازم نركب عمرها نصيح لازم نصح لا. واك. ما تقلقش، خليه. هذا لازم له الدق، هذا الجرح الذوق هذا. البوها خبزة كاع. دير خلقينا خير، خلقينا خير. قالت لك عتيقة قالت لي فيها لفة، قالتها ولا ما والله قالتها؟ قالتها. نقول له في وجهه ما بيش بيه كاع. مازال مدام برشا وقت. قال شبيك هذا تعيط؟ سامح، ما عادش عندي وقت. يمشي يا اخي، ما شو ما عيط على المرأة، عيط على المرأة. ماشي هكذا البصل خد la clinique هنا، ماشي هكذايا، ما تمسخرش بيا. لا لا ما لا لا ماشي. لا لا ما اسمع اسمع، ما اسمع، انا مول شي صاحبي. ايه يا فيصل، مهدي مول la clinique راهو complice معانا. ما نعرفهمش ليه عيطوا هكذايا. لا دوك حاسب روحو حاجة واحدة اخرى، ما على باليش انا. خليني نفهمك عفسه، زيد نفهمك عفسه. تقلقش خويا، اسمح دوك لي. المشكل لو كان يدنا مليح. بصح ماشي هكذاك، respect الناس هنايا. هو يخلصها يتعب. لا، ما يخلصش هكذا. ديك عفسه، imagine دوك تيجي معاك اش عفسه خبز تهطير. ما طيش، ما كاش، هو اللي يطير، هو اللي يطير، هو اللي يطير. كاين des limites، كاين des c'est limites. Bon. اسمح لنا. هاي به، تفضل تفضل، خليه باش يرتاح ومن بعد شو تعمل انت؟ شو وقت التليفون انت تو؟ وقت التليفون انت تو؟ وقت التليفون انت تو؟ علاش؟ استغفر الله، مش وقت التلفيت تو. اسمع. واحد يضربك كيف. ولي نبداو يا اخو ال tournage برك، نبداو ال tournage يا اخو. هكذا. تفضل خويا الغالي، تفضل. هاي نبداو ال tournage. اسلام شد بلاصة. تفضل علي انت، بر علي، ما عادش تخدم معايا، بر بر علي. ما عادش عندي وقت هوني في بلاتو، مش وقت selfie، OK؟ الله يبارك يا ميهوبي، راك calme بزاف بزاف، ربي يستر وصاي، هذا ما كان. عشان بس تخدم، بس تخدم، مش باش تعمل السيلفي هوني، OK؟ مروح. هذيك اموري، بلاتو نتاعي هوني en place. بلاطو تاعك قدام معاك. حب حاسك تتكلم عادل برا وكهو. ذيك هي plateau selfie هوني. هذيك على الاخر. عادل روح تشوف لنا. ضحك شوية خلاص، ضحك نصرع متخافين. خويا روح، mais pas problème يا اخي، جا ضيف جديد ماشي صاحبي، هاك قول له يجي يرحم بالك، قول له. عادل اسمع، انا ما عرفتش هكذايا، والله ما عرفت هكذا. واش بيه يعيط هدايا؟ ايوا عيط على الطفلة كسر لها تليفون. شات شات. نبداو يا اخو، خلاص نبداو خلاص. ما عادش باش نبدا تو. ما تعيطش يرحم بابا. OK ما عادش. ما تعيطش. واحد ما يعري لي كيفاش نخدم. راني قلت لك ما تعيطش، ما تعيطش، ما تعيطش. تفضل، هذيك اموري. هيا باش نبداو يا خو، اسلام ما نضيعوا غير. مش هذا باش اسلام يتكلم في عادره، ما نعرفش انا شنو يعمل. علاش راك تعيط؟ علاش راك تعيط؟ علاش راك تعيط؟ علاش راك تعيط؟ خلينا راني معاه، انا اليوم راني contre. علاش راك تعيط؟ هذيك اموري. ماشي امورك، ماشي امورك، ما تعيطش انا هكذايا، ما تعيطش هكذايا، ما عادش عندي وقت، ما تعيطش هكذايا، ما عادش عندي وقت. ربي يحفظك. عادل اسمع. دقيقة برك، ربي يحفظك، أنا جبتك. عادل اسمع. خلينا نتفاهم. سيلي. عادل يا عاوني، يا روح. يعاون. يعاوني يعاوني. فهموا بلي هذا ما كاين والو. خلينا هنايا مش بك نتايا. سليمان. قولوا ما يعيطش، قولوا ما يعيطش، قولوا ما يعيطش، ما يعيطش والله ما وما يعيطش على الطفلة هكذايا. كسر التليفون، كسر التليفون وما يعيطش على الطفلة هكذا، ما يعيطش على الطفلة هكذا، نصرعوا parce que نصرعوا. تمد اللي في المشاكل، التليفون تخلصوا فات contrat، ما كان والو تخلص. ايوا دوكا كيف نتورنيو؟ c'est bon. كيف نتورنيو؟ كيف نتورنيو؟ دوك نتفاهم مع الكوارت ونجي. كيف نتورنيو؟ كيف نتورنيو؟ كيفاش ما نخدمو؟ ما تورنيش في الرخص انا خو جا السيد. درنا راسه هنايا، قادر نروحو يريح normal، نخدمو خدمتنا ونجو رايحين. واش بيك انت اسم ماشي professionnel تاع تصور معاه. تسمى السيد غلط. ها؟ السيد غلط. كيفاش تاع غلط يا خو؟ bien sûr que غلط، bien sûr. بالدروه ما يدخلش روحو، les fans ديالي انا نتصور معاهم وين حبيت. اسمعني بوجه ربي باش انا راني بقيمتي، السمعة ديالي الفوقا ما تطيحهاليش انت هنايا. سمعت؟ راني قلتها لك، راني قلتها لك. باش تقطع عليا الخبز احكي معاه وجه ربي. الخبزة تاعك ديها وقلع. OK نعطيك خبزه لتحتها، هي كاينه محطوطة لتحتها. يرحم باباك، انا هبطت تحت قالوا لي قاعد غير خبز مشوش، او دبر راسك. وهذه كلمة تاع professionnel ما تزيدش تعاودها، راني قلتها لك انت. parce que نفلونكيك منا تخرج من جالي منها الكلمة هذه. فيصل انا اللي جبتك سليماني. عباد رخص هذوما. على بالي يا فيصل، احنا نحترموك. وهاوليك سليماني، ريح تفضل برك، ريح دقيقة برك، ريح ريح برك، ريح ريح، ربي يحفظك، ربي يحفظك. تبعني يا خو، ريح ريح، ربي يحفظك. calme-toi. قالوا لي بلي كونكم ما صرا والو وبيدير فنش. شكون هذا؟ ميهوبي. يسقسيهم. صح نسقسيهم. خلاص. طفله مسكينه كسرها تليفون. ماكياج قلت لي حقرها. حقرها هذيك مقبله. عيا. ماكياج ماكياج ربي يحفظك. او يقولنا بلي حقرك ريال كاش ما صرا. لا ما صار لي والو. تسمى انا ماشي بنادم، انا تسمى انا ماشي بنادم. قولي لي الصح. والله ما صار لي والو. ما صار لك والو. ميتي ثاني تاع رخص على بالك، تحبي الرقص هكذا على بالك. خبزتك تحمل الرقص هنا البا خبزه، واش بك تيا؟ هي غلطه، تسمى حنا كاع غلطين، ماشي problème. تسمى انا غلط. خلاص انا غلط، يا سيدي صايب هايك ما خدمتك، انا غلط. ماشي problème. انت واش صرا لك دوك؟ انا غلط. طيب دقيقة نفري problème ما كاش. واش صرا لك دوك؟ انا رحت باش نتفاهموا على le scénario تما باش واش حيدير، ومن بعد قال لي نصورو، قال لي نعرفك انت youtubeuse، قال لي نصورو. ايه ورا المشكل، ماشي problème، ورا المشكل. فلا جات قالت لي نتصور معاك، دوكا دورتيها youtubeuse. قال لي voilà. لا لا ماشي هكا والله ما. واش بك زعما خلعت؟ تو هذه امورك، تو هذيك امورك. انا قلت لك انا جيب واحد من ال théâtre، ما قلتلكش جيب لي واحد باش يعاركني هوني، OK؟ قلت جيب لي واحد théâtre، تهز لي واحد من ال ring باش يجي يجيب لي العركه. شنو هذه جاي يعرض علي؟ يا عادل نقدر انا حتى اني تو ما نخدمش معاه، OK؟ هذيك امورك، هذا ال invité نتاعك، هذيك امورك. باهي ما عادش فما حتى tournage تو، انا ما نخدمش. فاتتني مع لا لا يا لا لا يا ميهوبي يا اخو، لا ربي يحفظك، ربي ما تضربنيش برك يا اخو، ربي يحفظك يا اخو يا اخو يا اخو يا اخو. اروح اروح. لا لا يا اخو يا اخو انا signalé يا اخو. لا لا signalé، اعطيني الورقة، اعطيني الورقة. لا عدل يا اخو ربي يحفظك، نعرفك يا اخو، نعرفك يا اخو. ما نش ماشي هكذا، ماشي هكذا. شدوا تقعد تهضروا له هضره كيما هذه، ما تقولي شدوا خو. تهضر له هضره كيما هذه، ما تقول له شدوا. مطريه تاعك مطريه. لا لا caméra cachée، caméra cachée، caméra cachée. يا اخو لا يا فيصل، اليوم خفنا منك بزاف بزاف، انا بالي انا نعرفك واش تسوى اخويا، حبيت نحبسها في النص caméra cachée. انت ما حبيتش تحبسها. ما، parce que لعب لي لك هذيك على الورقة قراها قراها ما قراش ربي ورقة، يحفظك. ما كانش ورقة ما قراها. خليتناش كاع يتيك. ما كانش ما الحمد لله كي جات السلامة. خاوتي صحة فطوركم ومبروك علينا la carte professionnelle تاع محمد. Crazy, comme il a coché, compliment.